خاصها تعطينا او باش كنجبدو اكس و زد. دونك هما جبدوها لقاو انها كتساوي سمحوا لي نشوف هنا كي داروا les coordonnées de U dont phi sont. Donc les coordonnées de U dont phi donc خاص نلقاوهم في هادي كما كنا كنخدموا لي كوردوني دون اكس دون دو اكس دون بيتا كنا كنقولوا هما داك اكس 1 اكس 2 اكس 3 ولكن ما عرفتش هنا يعني هنا باش اننا نكتبوا هاد فحال هادي راه سي اون اوتر باز ان فيكتور راه اللي كونستيتيو اون باز باش اننا نكتبوا هاد ولكن هما هادرين على في 3 على بيتا 3 ولا باز كانوني بلاتي اسمحوا لي نفكر غير واحد اللحظه. ديجا هاد لا غولاسيون حنا ما قريناهاش هاد البروبوزيسيون هادي ما قريناهاش ولا ما قريناهاش بعدا بلاتي شوف شكون واش شي واحد هضر قال حنا ما قريناهاش واحد. Et donc soit bêta ou phi deux bases d'un cas espace vectoriel E, alors on a la relation de Chal. La relation de Chal, quel que soit x appartenant à E, il y a la matrice x, la matrice d'IL x, il y a la matrice coordonnée d'IL x dans la base phi égale سمحوا لي قلت لكم هاد لا بروبوزيسيون ما كناش قريناها قلنا سوا بيتا و في دو باز دان كا اسباس فيكتوريال دو او alors on a la relation عندنا هاد لا relation هادي يعني لا ماتريس كوردوني ديال x avec x appartenant à e في لا باز في égale داك لا ماتريس دو باساج من في لبيتا فوا داك الكوردوني دو x داك لا ماتريس كوردوني دو x دونك خصنا نحسبوا بعدا الكوردوني ديال x في بيتا حقاش x appartenant à e و بيتا سي اون باز دو e دونك نقدروا نكتبوها لا عطاونا لا باز بيتا نقدروا نكتبوها في لا باز في غنديروا عاوتاني هاد لا ماتريس في بيتا ايكالا بي بيتا في لا ماتريس في ولا عطاونا فيه عاوتاني نقدروا نحسبوا ديال البيتا بحال هكا بهاد الطريقه. دونك هنا عاد غادي نمشيو لهاد ليكزارسيس قالك سوا بيتا 3 لا باز كانونيك اي عندنا في ها هي د لا باز الثانيه اي نوتر باز اون كونسيدير لو فيكتور او لي كوردوني ديال او دون في سون كيفاش غادي نكتبوهم لي كوردوني دو او دون في يعني خصنا نجبدوا لي كوردوني ديال او في يعني غادي نكتبوهم على بحال هكا بحال هاد لي كوردوني ديال اكس في شنو كتساوي لا ماتريس ديال الباساج من في لبيتا يعني شنو هي لا ماتريس دو باساج من في لبيتا دونك خصنا نكتبوا لي زيليمون ديال في en fonction ديال هاد لي زيليمون ديال لا باز كانونيك يعني غنكتبوا U1 en fonction ديال E1 E2 E3 U2 en fonction de U2 ديال U1 U2 E3 و U3 en fonction ديال E1 E2 E3 واخا دونك هي لا ماتريس ديال الباساج من هاد لا باز اللي كنقلبوا عليها حنا في بلاصه دابا حنا باش نقلبوا على لي كوردوني ديال في خصنا نكتبوا لا ماتريس دو باساج من في البيتا ماشي من بيتا لفي يعني خصنا نكتبوا الباز كانونيك اون فونكسيون ديال هادشي هذا بالعكس داكشي اللي قلت لكم يعني خصنا نلقاو او 1 اون فونكسيون ديال هادشي او 2 اون فونكسيون ديال هادشي او 3 اون فونكسيون ديال هادشي دونك ها هي لا ماتريس ديال لا ماتريس كوردوني ديال او في هي
هي لا ماتريس دو باساج منفي لهاد لا باز كانونيك فوا لا ماتريس كوردوني ديال U في بيتا في لا باز الأولى. دونك لا ماتريس كوردوني ديال U في لا باز الأولى ساهلة نجبدوها حقاش لا باز الأولى شناهي سي اون باز كانونيك. اون باز كانونيك دونك غادي نضربوا ليليمون الأول في حقاش لا باز كانونيك كيكون فيها 1 0 0 0 1 0 0 0 1 دونك عادي ليليمون الأول في كلشي كيساوي 0 إلا في E1 كتساوي 1 دونك غنضربوا E1 في ناقص 1 E2 في 2 و E3 في 3 في 1 بلوتو. دونك هنا باش أننا كنجبدو اش كنت كندير عرفتي نسيت شنو كنت كندير باش أننا كنجبدو لا ماتريس ديال لي كوردوني ديال U في البيتا 3 شنو هما غادي يكونوا لي كوردوني هما نيت لا ماتريس يعني كوم كولون ناقص 1 2 1 الكوبل ناقص 1 2 1 اي دونك باش غنديرو عاوتاني لا ماتريس ديال الباساج من في البيتا 3 قلت لكم يعني غادي نكتبوا لي فيكتور ديال لا باز بيتا 3 هي لا باز كانونيك اون فونكسيون دي فيكتور اللي كاينين فيه وغنضربوهم في بعضياتهم باش نجبدوا لي كوردوني ديال U دون في. وهنا شنو علاش داروا هاد القضيه هذه حقاش هي سهله حقاش قلت لكم انا سهله باش اننا نجبدوا اون باز كانونيك باش نجبدوا لا ماتريس دو باساج باش نجبدوا لا ماتريس دو باساج من اون باز كانونيك لأون اوتر حقاش لا باز كانونيك سهل اننا نخدموا عليها راه كيكون فيها غير واحد والشي الاخر كاملين زيروات دونك سهله اننا نجبدوا U1 هنا 0 يعني E1 نضربوها في 0 وهنا 1 يعني E2 غنضربوها في 1 وهنا 1 يعني E3 حتى هي نضربوها في 1. داك الشيء بالنسبه لU2 نفس الشيء بالنسبه لU3 داكشي باش ساهلين نجبدوا لا ماتريس ديال الباساج من لا باز الاولى لا باز الثانيه من بعد كنديروا لها الموازنه كنجبدوا لا ماتريس انفيرس ديالها سينو نحلوا السيستيم ديكواسيون صافي باش نكتبوا نيشان باش نحسبوا هاد بي ديال في بيتا 3 نحلوا السيستيم ديكواسيون خصنا نديرو x fois U1 زائد y fois U2 زائد z fois U3 شنو خصها تعطينا E1 اللي هي 1 0 0 عاوتاني دو ميم x fois U1 زائد مثلا x prime fois U1 زائد x2 x y prime fois U2 زائد z prime fois U3 خصها تعطينا E2 اللي هي 0 1 0 ونجبدوا لي كوبل نيشان ما نحتاجوش نديروا هاد القضيه هادي حقاش هادي راه ما داروا هاد الناقص واحد حتى كنقلبوا لي باز واش سي كومبري هادشي اللي كنهضر فيه. لي زوطخ انا ما كنتش نفهم عادي يعني واخا تقولوا ما نفهمش دونك هنا راه ما عرفتش علاش ضروري داروا هاد القضيه هادي داروا زعما الموانزان وقلبوا لي باس مع العلم ان هادي نقدروا نجبدوها زعما بالسيستم ديكواسيون صافي واخا هادي غادي تكون سهل صراحه ولكن المهم هادي نقدروا نجبدوها سو فور ديال سيستم ديكواسيون. دونك لا ماتريس ديال الباساج من بيتا 3 من بيتا 3 لفي جبدوها يعني راه قلت لكم انا راه نيت كنضربوا E1 في كنضربوا E1 في 0 و E2 في 1 و E3 في 1 حقاش حنا عندنا 0 1 1 دونك الاولى غتكون 0 1 1 الثانيه نيت غادي تكون 1 0 0 الثالثه غادي تكون 1 1 0 حقاش لا باس كانونيك اللي خدامين بها دونك هادشي سا غيست لو ميم زعما لا باس كانونيك اللي كنخدموا بها داكشي فيها ساهل حنا ديجا عندنا هادشي في البدايه 0 والشي الاخر غا واحد عاوتاني هنا في الوسط 0 والشي الاخر واحد كذا دونك هنا غادي يجي ساهله لا باس كانونيك. دونك nous avions déjà vu ان هادي ان بي موان 1 ديال هاد لا باز هادي حقاش هي اللي خدمنا بها قبيله فين خدمنا بها باش جبدنا داك ها هي راه موان 1 راه كنا كنخدموا بلا باز كانونيك يمكن المهم موان 1 كنا كنخدموا اون جينيرال دابا حنا لقينا هادي راه هي داك الماتريس دو باساج اللي لقيناها قبيله حنا